يا اخوان السلام عليكم. نحاول اليوم ان شاء الله نبارطاجيو معكم واحد المشكل في هوندا اكورد موتور موسخ فيها. بالنسبه لهاد التصويره هادي هنايا كاين واحد الفلتر كيكون هنا، هانتوما كما كتلاحظوا معنا الموتور شو كيداير، حيت لاكاج صوباب على اساس انا نبدلو غير لي زاريد ويل ديال لاكاج صوباب والجوان ديال لاكاج صوباب. منين حيدتو انا نتفاجئ بهاد الوسخ اللي كاين، من بعد اضطريت ندير لو نيطواياج ديال الموتور. الا بقى هكا غيكولي الموتور نورمالمون. غنحاولوا ان شاء الله نيطوييوه. ولم يكن هناك أحد في المقدمة في مكتب الاستقبال، لذا قرعت الجرس. لاحظوا وإذ بسام الثوري يخرج من غنيطوي ان شاء الله غير بالمازوط وبروسه. كانت له عينان تشبهان عيني القرش. هانتوما وقال: كيما كتلاحظوا معايا راه المازوط باش قلت كرش للسيد غرافانو: أريد إجراء مقابلة والشيسه معك. ديال السنان. وظل يقول: أنت لا تبروسي تعرف مزيان، أي شيء تبروسي عني. لابراكامات، تبروسي قلت: أعلم أنك مسؤول عما يقرب من 18 جريمة قتل. فقال: لا تخطئ يا رجل، صحح معلوماتك، إنها 19، وهذا قد أذهلني وصدمني. قال: إن نشرت هذه القصة فسيتعرض بعض نحاولوا الناس نيطويو ان للتصور شاء الله إنها ليست هكا. فكرة جيدة. من بعد راه جبنا واحد الطريطمون عاود ان شاء الله ديال النيطواياج ديال السيركوي ديال كيما شفتوا معنا. حنا نيطوينا غير بالمازوط، هو تنقى الحمد لله. هانتوما كيما كتلاحظوا معنا كاين الفرق، طويتوها بالمازوط. مازال ما درتلو الطريطمون ديال وينز. ها هو الموتور تنقى حتى الكارتير في هاد الحالة هادي كارتير ضروري تحيد، لحقاش كريبينا راه غتكون عمراس، غتبقى ديكلاريك البولة ديال الزيت، غيكون الكريساج ضعيف. غنفتحو ان شاء الله حتى حنايا كارتير نيطويو الكريبين. من بعد نجيبو فلتر وزيت جديدة. الموتور تنقى مزيان. السلام عليكم.